يا رب، أدعوك دعاء لا أعرف كيف أرتبه، فأنت تبصر الفؤاد وتلمس حاجة قلبي بيدك. فاللهم أياما كما أحب، وحالا إلى ما هو أفضل، وهما لا يبقى قائما في صدري، وفرحة ليس لها انتهاء. اللهم أمنياتي التي أنتظرها، اللهم طوق قلبي بعقود من الرضا. البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيان؟ مع الشعاع تاع الضوء عاطي في الجاجه، كيبان التليفون على قد الحال. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ عواشركم مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والسلامة باش ما تمنيت. اختي، الصراحة هنا ما كاينه اجواء العيد. بان ليا اليوم واحد مول المواس كيما المواس ليا هو اللي بان لي صافي. الصراحة الاجواء هي المغرب، قسما بالله الاجواء تاع العيد هي المغرب وهز ايدك. كنتمنى من هذا العام ان شاء الله نبقى ندير ال programme ديالي من العيد الكبير للعيد الكبير، نعيد انا وراجلي ووليداتي. اقسم بالله حيت عيدنا شحال من مرة هنا ما كنحسوش بالاجواء تاع العيد كاع نهائيا. ماشي بحال المغرب، لا، لبسي حويجاتك، جليليبتك فصلها جديده، قفيطينك، سيري عند عمك، سيري عند خالك، سيري عند خالتك، سيري عند الناس اللي كتبغي والناس اللي قراب ليك. ماشي بحال البنات. انا كنتمنى الصراحة نولي نعيد في المغرب، وان شاء الله داكشي اللي غيكون بجهد الله. الا بغى ليا الله راه غنولي نعيد في المغرب انا ووليداتي من هذا العام ان شاء الله. هذا العام غنعيدو هنا وغندوزو عام اخر ان شاء الله، الا بقينا حيين وبقينا في العمر غنعيدو في المغرب. علاش البنات؟ حيت العام والعام الاول شرينا، خرج لينا العيد مخير. هاد العام اللي فات شرينا، كانوا معانا نيت البنات، لحموا البنات ما يضاقش. شويان الدواره تاعو لداخل شويناها ما زويناش، عرفتي؟ بحال حسينا روسنا ما عيدناش. قسما بالله قلت الراجل غير هو البارح، قلت لي عرفتي اش دير؟ خليت نهودو للمغرب، حنا مالنا باقي غنتهاوشوا على اللحم؟ اللحم راه طلع لينا في ريوسنا. قلت لي خلينا نشريو داكشي تاع الشويان من عند مول اللحم قبل بيومين، مع داكشي كيتهز، الناس اللي ما دابحينش كياخذوا داكشي. نشرو التقليه، نشرو الدواره بوحدها، نشرو كل حاجة بوحدها، غنمشيو نشويو عادي. ما بغينا حتى شي حاجه، ما بغيناش الذبيحة اصلا. ملي كتذبحها كتذبحها في ال boutoir وكتجيبيها ما كتشوفيهاش اصلا، ما كتجيك فيها تقليه، ما كتجيك فيها حتى شي حاجه، كتجيك السقيطه كاملة والدواره. قلت لي خلينا نشريو داكشي غسقاطه ونعيدو، ندوزو العيد هكا، ومن ورا العيد ان شاء الله الا هودنا المغرب راه غنذبحو، نقولوا هذا تاع عيدنا وندبحوه. اختي، البنه تاع اللحم تاع المغرب ماشي هي هنا. ايوا نشوفوا البنات، مع راجلي ما عرفتش اش يدير، واش يذبح واش ما يذبح. انا قلت ليه ما تشريش، هو كيقول لي نشري وانا كنقول ليه ما نشريوش. وشوف الله اش داير، والله القاسم عادي البنات، كاع الناس هنا الاكثرية كيشري، وحتى لا ذبحوا كيصدقوه ما كيشدوش. راه حنا الوحيدين واقيلا ملي كنذبحوا كناكلوه كامل، كنديرو في فريغو، كنقدو، هما كيذبحوا كيصدقوه. حتى مدينة راجلي انا دابا كيذبحوا البقر، كلشي كيقسموه على بنادم هكا، كيلو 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 كيدوزوه على الناس. ايوا حنا خصي ولافنا في المغرب اللي ما عندوش كيتشاركوا الناس ويعيدوا لي، يعني كلشي معيد. نصبروا، ماشي مشكل، ندوز الاجواء تاع العيد حنايا غير في دارنا وهادي وهادي وندوزو باش ما عطا الله. هادشي اللي مكتب لينا سيدي ربي. اختي، بغينا نعيدو حدا والدينا ولكن ما مكتبش. الصراحة تقال كاين، بغينا نعيدو في البلاد. ايوا هادشي اللي كاين البنات. المهم راكم معانا، الا خرجت راكم معانا. وهنا البنات، اختي، اليوم الصباح الثلاث عندي repos ديالي. نط البنات سست هاد الصاله، كنت نقول علاش لي ما ندير مع البنات فيديو. سستها وجمعت الزرابي وجمعت كل شيء وغطيت الفوتايات البنات. هنا حطيت الزرابي هادو كلهم تصبنوا وتحطوا هنايا، وهنايا غطيت الفوتايات حيت الفوتايات مبره كطار عليهم شي حاجة تاع الخمله كتبقى شاده فيهم. داكشي علاش جمعتهم. خدمت لولدي الرسوم، قلت لي زعما كنتفرج الساعة راه ما باغيش يتفرج، هو باغي يلعب. وهنا هزيت الزرابي تاع الدار كاملين اختي، كوزينه وكلشي عريته مع الحال سخون اصلا. وهنايا في الكوزينة حطيت الربيع باش نقطعو تاع السيمانه، وهنا حطيت دقيق نعجن مخيميرات. ونهز منهم شي وحدين نعمرهم. كاينه الفلفله، كاين كلشي، ندير مخيمرات عامرين. هنا اختي غسلت الثلاجه، ضربت عليها بواحد الحكة ما نقولش لك فيها على تاركه، تراجعات هي هذيك، كانت حالتها الصراحة ما نقولش لك اللي حليتيها. ميكه هنا وميكه هنا وميكه هنا، ما عديش مع داك الميكات، قوت الميكات. وهنايا خصي ها نتوما بيتي تا هو راني جمعتو الصراحة، باقي لي غير المرايات حيلتهم البنات. شوفوا ميراج شنو كيدير ليا، المرايات كيرجعهم حيلتهم. ال coiffeuse البنات راه ما كنحط فيها حتى شي حاجة، اللي حطيتيها يمشي ليها، اي حاجة حطيتيها كيمشي ليها كيرونها. داكشي علاش ما كنبغيش نحط فوق ال coiffeuse شي حاجة جامعه داكشي في المجوره. المهم هنا اختي الباركو حطيت الزراب اللي غيتصبنوا تاع الماكينة، دوزتهم في الماكينة، وتاع الغلاض حطيتهم في الباركو. الصباح راه كانت الشتا، والله القسم لا كانت الشتا، ودابا راه ما نقولش لكم الحرارة. كاين واحد السوق الثلاث راه هو كنقرب. ايوا صافي، هنا قبيلة كانت كتصب الشتا، دابا الجو سخون، تبان لكم كاينه الحرارة. اللعابو باركو يهز لينا بلا والي. هاد الزرابي خاصهم يتصبنوا تنسالي يا خصي. حيدت ال couvre-lit تاع ناموسيتي وحيدت المخيط تما يتصبنوا. اختي هذا شنو هو؟ العرعار والنيله الزرقاء البنات، وهذا الماء ورد. اليوم اختي غنتهلا في راسي، غندير ماسك معاكم. هنا اختي درت معلقه ونص تاع هاد العرعار والنيله الزرقاء وورق السدر. العرعار يلا تفكرت، العرعار والنيله الزرقاء وورق السدر زوينين البنات الوجه. وهنايا غنكب شوية الماء ورد. شوفوا البنات كيفاش ولا، خلطته خليته يرتاح واحد 2 دقائق ورجعت. دابا غادي نحطه على وجهي. ايوا هنا اختي من بعد ما خلطت وجهي ما تدوش عليا البنات، من بعد ما خلطت البنات انا كندير معلقه حاطاها البنات غير الماسكات خاصة بالماسك. عرفتي البنات راني مجرباه، ملي كديريه كيحرقك في وجهك بزاف وما خاصك تغسليه حتى ينشف. انا صافي اختي راه ما كنهضرش دابا ملي دايرة، راني جالسة كنهضر حتى من ورا الماسك. عاد فاش هضرت درت الصوت. المهم هنايا البنات كطلع وجهك كامل. عرفتي البنات ملي كتحيديه راه كتحسي بوجهك، ما نقولش لك. راني دابا وليت كنديرو كل 3 ملي كنجلس من الخدمة، ما كنبغيش نديرو في الصالون نخلع شي وحده ندير ندخل شي وحده نخلعها. كنقول تنكون نهار 3 في الدار جالسة repos نطلعو وجهنا اختي. هذا راه واعر البنات والله. ورق السدر والعرعار مطحون تبارك الله، في المغرب راه موجود العرعار وورق السدر والنيله الزرقاء. وتشديهم اختي وتخلطيهم بالماء الورد ولا الماء تاع الخيار، حتى الماء تاع الخيار يجي زوين. هنا اختي درت هاد العباد البونيه باش تجمع ليا شعري باش ما يتلصقش ليا. ايوا صافي هنا اختي نستمروا تنطلعوا الوجه كامل. الماسك دابا عرفتي ما نقولش لكم الصراحة، كيبين الوجه قسما بالله، كيبين لك اللماعه في الوجه. هنا وجهي فيه شوية على الكلف هنايا، وفيه هنا هو يبان لكم هنايا، وهنايا كانت فيا حبوبه في الصغر كانت ليا هنايا. دابا حسيت بوجهي ما نقولش لكم حق الله. سبحان الله العظيم، كتحسي بواحد الرطوبه، بواحد اللماعي اختي في الوجه. هادشي اللي كاين ناس اختي. من بعد ما الماسك عجنت وسيقت الدار ورجعت الزرابي ورجعت كل شيء وجلست كنطيب في المخمير. انت اختي ميدة تاع المخمير، النص عامر والنص خاوي. اللي عامر ما شهيتكم اختي. ها شوفوا البنات راه طاحت غزيله البنات، جا قسما بالله فن. ايوا.